ضيفة حلقة اليوم الممثلة موني بوعلام، شوفوا واش صرالها. Bonsoir، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في تحويسه في بابور. اليوم à nos côtés notre étoile موني بوعلام، l'actrice algérienne. Ça va? Ça va. Bienvenue. Merci، عايشك. مساء الخير كامل ابي خاوتي اللي راهم منا. Merci beaucoup pour l'invitation. Ça me fait plaisir de t'avoir à mes côtés. Moi aussi. J'espère qu'on passera une agréable émission. ان شاء الله. قدامك Mister AB، مرحبا بك encore une fois. مساء الخير، الله يسترك. مساء الخير عليك ثاني، مساء الخير على احبابنا ثاني. Vraiment في هذا البلاطو الشباب هذا en plein mer، vraiment حاجه ماذا بك. على بالي c'est la marque تاع جاسمين، زيدي كثري لنا منها. Merci beaucoup. C'est un plaisir. D'ailleurs انت لعبتي في الفيلم حرقة بلوز. حرقة بلوز. حرقة بلوز. Le réalisateur c'était Moussa Haddad، le grand Moussa Haddad، c'était en 2011، وين الحرقة راهي déjà sujet تاع d'actualité، وين كامل les pays تاع le Maghreb arabe راهم يعانيو منها ورانا نديرو les films. معنا à nos côtés des témoins، مش des comédiens بصح كيما انت، بصح هما صح حرقوا. عندنا مروان واحمد، مرحبا بكم. وش الشيء اللي poussاكم باش تريسكيو بحياتكم؟ Bon، الشيء اللي poussانا، انا حياتي كاع حرقه. ملي كان في عمري 16 سنه حرقت، ركبت في بابور، تخبيت في cheminée، طلعت في بوطي، طلعت في conteneur. عندي الحرقه الاخرى تاعي عندها 18 شهر. حمد كنت معاه ولا؟ انا جاري هذا. حرقت، قال لي بليك حرقنا زوج خطرات. بليك حرقتو زوج خطرات. Deux fois. Ensemble مع بعضكم. تاع الضربه اللي مات معنا وليد حومه، كان معاه وليد حومه، توفى ربي يرحمه. ما كانش مع هذا، كان مع وحده. انا نحب نعرف كي تعيشوا التجربه تاع الموت هذه، توصلوا حتى وين في البحر تحصلوا، علاش تزيدوا تعاودوا تروحوا alors que احنا بلادنا الله يبارك معمره بالخير؟ احنا ال moteur en panne، علاه ولينا. خير وعندكم نتوما تغنوا في التلفزيون مش؟ انا معليش، انا نرجع له، اسمح لنا، اسمحوا لي اخويا العزيز، نقول لك احنا اللي نغنوا، انا نغني وهي ممثله. حبيبي، احنا الناس تحسبنا عندنا les milliards، احنا والله العظيم ما عندنا والو خو. ليش ما عندكم وهذا؟ خلينا على بالك رانا نجاهدوا، رانا نبنيو في نفسنا كيما احنا كيما اي مواطن. انا شخصيا كملت قرايتي، ايه يعني حبيت نقول لك باللي كامل المواطنين الجزائريين الواحد مليح من يبنوا روحو بروحو، معليش même يكسب شويه شويه هذيك يستقنع بها حتى وين ينوب عليها ربي. هذا ما كان. هذا احنا ما on est كان. pas des riches. Oui، moi باش طميت 8 ملايين باش نروح من غالي، السيد خلنا 8 ملايين يا اخو. وانا نطم. الحاجه اللي نحب نقولها لكم، ما remarquيتش باللي انت شحال رحت مره اخو؟ 18 خطره. ما على بالك. هذا الهبال يعني. ماشي خويا هبال. يعني كيفاش ما 18 شاء الله، خطره؟ نقدر نزيد نسيي. ماكش داير في بالك تقول باللي بالك انا ربي ماهوش كاتب لي، ربي راه مسلكني plusieurs fois. Alors انا مروان نبدل حياتي، نبدل تخمام، نبدل réflexe، ونقعد في بلادي وناكل الخبز. يجي واش يجي، ما يبدليش واش كاين في راسي. انا لازم نقطع البحر، ما فيها حتى هضره. لا لا خويا، احنا ربي خلقنا في هاد البلاد وبلاد معمره بكل خير، لازم احنا اللي نبنيوها. كي نروحوا احنا من بلادنا لما نخليوها نروحوا بلاد الخير، بلاد الناس ما نلقاوش فيها الخير وما مش راح يديروا فينا الناس الخير. ما لقينا لا خدمه. لا لا، ان شاء الله تلقاو الخير، il faut برك. بعت الكاوكاو، بعت ماشي الحميصه، عيب. بعت الحشيش مقطفه، ماشي عيب. ماشي عيب. في عمري 33 سنه، fiche de paie وحده ما عنديش. احنا رانا انا وحده من نفسي. Assurance ما عنديش. يا خويا وش اكو تروحوا تندموا، غناها دحمن الحراشيه، الرايح والمسافر، تروح وتعيا وتولي. بكري بصح دوكا لا لا، يا حتى درك. رايح وين مسافر بالك تعيا وتولي. لا لا يا خويا، vive l'Algérie، vive بلادنا. تبدلت ما هي اللي العقلية. تلمنا. لا لا، ما العقل دوك انتم السلطات راح نشوفوكم، ان شاء الله الامور تتحسن، حنا on espère ça. إن شاء الله. ان شاء الله. On va faire notre petite pause clip et puis on revient juste après ça. À tout de suite. تحويسه في البابور. شوفي، ما نكذبش عليك، معاك الاخت واسمها هذه؟ نعم. جاسمين تاع الجزائر، انا حبيت جوزيفين. شوفي. معليش خويا، احنا دوك نديرو، ما تقلقش روحك، احنا دوك نكملوا ال tournage معليش، ديالنا. دوك ما كاين لا tournage، لا يديك لا يجيبك. انا 3 ايام من اللي عيطتينا انا وصاحبي، ايه. 3 ايام درنا كاع ال plan باش نتفاهموا. حنا 3 ايام عيطتينا، قلتينا رواحوا، انا خارجين بابور، انا رايحين tourner يو. قول لهم يسلف دراهم. هكذا انا مسلفين شكاره دراهم انا وصاحبي. علاش التحويسه هذه باطل؟ معليش، باطل ماشي باطل، انا عندي دراهم ونخلص. واش تخلص خويا؟ نخلص حبيبنا. خلص الرئيس. 3 ايام وحنا نخطو. حنا رانا tournage خويا. 3 ايام وحنايا. بالعقل خويا. ما كاش العقل، العقل c'est bon. انا طلعت في بابور كيما هذايا. سماك شايفها جنة وتروح. شوفي اختي، من الاخر. جبت الغرز. انا ما نهضرش معاكم، نهضر مع الرايس. الرايس، عباك شحال عندي هنايا؟ عندي 4000 اورو خويا، 2000 تاعي، 2000 تاع صاحبي، هكذا صح. علاش نعطي لك 2000؟ صاري خوك، شو صاري خوك، شو صاري؟ صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة. هادو جابوا دراهم نهضر معاك. وحابين يروحوا دوك كيما راهم. خلي دوك سوا أنا. بابورك، ما نهضرش معاك انت. لا لا، انا تهضر معاك، انا بابوري. ماشي بابورك، هاولا ويصوت. راني ما قدرتش. معليش خويا، نهضر مع السيد. بالعقل، معليش معليش. بالعقل بالعقل. واش كاين؟ كاين والو. ما فهمتش حاب يقول. ما نقدرش نتوني. ما تخافيش ما تخافيش، ريحي. كيفاش حاجة ما تصرالك؟ حبيت تدخلي، كاينه chambre. عندي ال mal de mer. mal de mer، ما تخافيش، ريحي، ما تخافيش. ديروا واش راكم ديروا؟ الله يهديكم. انا حبيتوا تروحوا، حبيتوا تروحوا. بينا نروح. والله تروحوا بدعاوي الخير، حطونا. وين حضر؟ وروحوا. حطنا ويعاود يجيبكم. يحطني يعاود يجيبه 200 مريض ما خرج. خرجني هاد البحريه. هاي لعبت هي فيفي ما يحسن. لعبة غانا tourner فيفي نتاع حرقه، لعبتي فيفي نتاع حرقه، même يحكمونا دي الديوانه ولا البحريه. قال انا tourner في فيلم deuxième tranche تاع الفيلم تاعك. علاه خويا، واش بيك؟ واش راك تهدر؟ انتم عن بالكم شغل هكا. ما تقلقيش ما تقلقيش ما تقلقيش، راكي مع الرجال. راكي مع الرجال. واش من ميزون. خايفة هادي شغل. انا بدي لها وليه مسكينه يعني. لا لا لا. ما تبكيش ليه؟ تخافيش ما تخافيش ما تخافيش، واش بيك؟ راكي مع الرجال. جينا نحرقوا لينا في حاجة واحدة اخرى، ولينا في البكاء. تفاهموا. يما انا خلاص. نتفكر جوزيفين. جوزي ادي ماشي زوجيفين. لحقني. واش يا موني، من البكاء للضحك. نقول لك واش عجبك كي قالوا لك انت جوزيفين؟ ها انت جوزيفين تاع الصح. هاي ندخلوا نروحوا للبلاد. نرجعوا، ايه نرجعوا. طالعوا الدايرة هكذا، ندور في البابور. خويا ما يعاود دخلكش. يجيبكم. d'accord، هذه الحصه. السلام عليكم. وين رايح ابي؟ تخلينا. تبدل العقلية اخو، بالك صوتي من البابور. حبيبي. مازال ما استعملنا حتى حاجة اخويا العزيز. تفاهموا. شوف خو. صوفي ولا. شنو ما تعيطي ما والو، غير ما كان. ما خويا رجعنا سيت يعيشك. لا لا، رجعونا، انا دوك نعيش. ما توليش تسمى تباعتك، درتو علينا شتو l'essence. معليش، اخسر 3 مليار، اخسر 3 مليار. روح يفتح l'essence، تخزر فيهم. بصح علاش تغلبونا؟ اسمع يا احمد، راح تعيط la police. ايوا تخوفني، ما تخوفنيش. وشنو عم بالك الحين نخافوا منكم؟ اسمع يا احمد. ديروا ب l'essence، البابور فيه l'essence. اش راك دير هكا؟ واش راك دير ب l'essence؟ بينا ولا شحال فيها؟ شعلنا. ايه نروحوا دوسنا. حبيبي انا على بالي. معليش. شكون اللي منين جبت هاد القاعة تاع لي؟ كيفاش يجيبها معاه واحد؟ mais واش اللي منين؟ شكون اللي جابها؟ كيفاش خويا بنتو ما تخافوش؟ وكي مشمخوا من بعد. شعل في روحي. يا خويا درنا. اسمع يا خويا، استنى، انتم راكم ولاد بلادنا، وش بيك؟ انتم راكم خاوتنا، علاش راكم تكرهوا الحراقه؟ على شكون قالك احنا نكرهوا الحراقه؟ كيفاش نكرهوا ولاد بلادنا؟ سوريين مساكن يا حرقوا. وانا تزيري، واش داني سوري؟ انا je suis humaine. ايه حبس. الهجرة حرام. حبس حبس. الهجرة حرام. حبس، اكم حابين تروحوا اسبانيا؟ حرام واحد يهجر بلاده. حاب تروح اسبانيا؟ حرام. حبيت تروح اسبانيا؟ هيا قلع قلع روح. اسمع اللي مازال ما تعيطي. عطيني تشوف هذيك ال briquet. لا لا، وراس خويا هات تشوف ما ال briquet. نعطيكش ال briquet. يا وانت راجل قلع. ايه راهي مع الرجال. لا لا يا اخي احنا راهي مع الرجال. يا اخي احنا حبيت تروح روح. لا راهي لا مع الرجال. سامحني يا اخي راجل. اسمح لي يا اخي، احنا رانا كي خواتاتكم يا اخي. احنا الجزائري باش معروف، معروف بغير بالرجله تاعو. c'est normal. احنا رانا في عود خواتاتكم يا خويا، في بالك زعما احنا ماناش حاسين بكم. احنا رانا من الشعب هذا الجزائري، زعما احنا رانا عايشين في مارس، في كوكب واحد اخر. ايه روح حرق وحدك، انا مانيش حابة نحرق، انا نقعد نعيش هنا في بلادي. بابور بابور. حبسي حبسي، جاسمين جاسمين. انا نهضروا معاهم، حبيت تسقسير. روح قلع قلع قلع. على بابورك او تحت les batteries. يعني كيفاش انت يا occasion كيما هادي؟ 18 مرة وانت تحرق وما خفتش على روحك، ومالك اللي بقاو وامك اللي تبكي عليك ما تخافش؟ ماتت الله يرحمها. الله يرحمها، انا تاني ماما ميته. بصح علاش ما عندكش تقعد هنايا تخدم وتتزوج ودير ولادك؟ نديك وعلاش لا لا. أوه. نهار اللي يحتاجوا كاش personnage في ال profil تاعك نديك. هذيك هي ناكل من ودني انا. وعلاش ما ديروش النيه؟ دير النية فيك نيه. اسمع، انا بديت نتقلق. يا بنت الله، حبيت نرشك انت ثاني. ما تكون والو باش فيك ça va pas، الله يهديك. اكو رجال خبتوا منهم، انا اكثر منهم. انا نديكم سؤال. صراحة كدا انت تاني معاهم. موني ما تبكي ما تخافي، ما هذه الا الكاميرا المخفيه، تحويسه في بابور. واش تقولي pour الجمهور في رمضان، وخاصة فيما يخص الموضوع تاع الحرقة؟ الحرقة. انا شحال من مرة يحبوا يحكموني caméra cachée، ديما نهرب لهم ونفيق. المرة هذه ها هي اللي جابتني طيحتني parce que je m'attendais pas باللي جاسمين تجيبني. Bon، يعطيكم صحه، félicitations toute l'équipe. نقول للجمهور تاعنا، شعبنا الحبيب، نقول لهم صحة رمضانهم، ان شاء الله كل عام هما بخير، ان شاء الله هذا رمضان يدخل لنا بالصحة ولهنا. الحراقه نقول لهم ما كاش خير من بلادنا، ما كان حتى بلاد ترفدنا غير بلادنا. حنا malgré بلادنا كيما كامل les pays فيها وعليها، c'est vrai، لازم احنا اللي نبنيوها، لازم احنا اللي نطلعوها، نعيشوا بالشيء اللي كتبنا ربي، نستقنعوا باش عطانا ربي. احنا رانا نجاهدوا، احنا رانا هنا. وكما كان يقول ان شاء الله même السلطات، يعني انا parce que نحس بهم les jeunes هذوما parce que ما عندهم والو. C'est vrai، لازم شوية الحكومة تاعنا والسلطات تاعنا يشوفوا ليهم، يوفروا لهم على الاقل، راهم قاعدين يخدموا، مازال مازال مازال، ويقعدوا هنايا معنا parce que حنا نحبوهم، يشوفوا المسلسلات تاعنا في رمضان. وصحة فطوركم، وشوفوني في زهور المزهورة. ميرسي. في بابور موني بوعلام. تحويسة في بابور. مشاهدينا الافاضل لا تنسوا.